إيه، هتكلم البحر بصفة عامة. البحر حتى مش مجرد بحر اسكندرية، لا البحر كبحر يعني انا برضو رحت بلطيم، اشتغلت فترة في بلطيم. البحر في اي مكان له رونق خاص. والبحر عموما يعني انا يعني لابد اني اؤكد النيل يختلف عن البحر. النيل يمثل المصرية. حينما انظر الى النيل فانا بأرى جدي القديم، جدي وهو قادم الي من اقاصي الصعيد. هذا هو النيل في وجداني، يمثل لي مصر بكل ما تمثل من حضارة وتراث. انما البحر يمثل لي النفس البشرية، ولذلك هو ده اللي بيهمني اكثر كشاعر. انا كمصري وطني، لا النيل طبعا ليه رونق وليه شيء مهم جدا في نفوسنا كمصريين. انما في نفوسنا كناس وكبشر، بالذات احنا كشعراء، لا البحر، لان البحر بيعكس، هي مرآة للنفس البشرية. أيها الإخوة، ما زال المكان هو البحر في وجدان الشاعر خالد البوهي. الشاعر دكتور خالد البوهي، يعني لو تحدثنا عن البحر على إطلاق هذه الكلمة، وتحدثنا عن الذكريات، تحدثت عن الشعر، وحينما تكتب شعرا وتنظر إلى البحر وتأثير البحر في الشعراء. أنا يعني عايز أشوف دكتور خالد البوهي الشاعر حينما ينزل إلى البحر داخله للسباحة، للعوم، للمتعة. هل يعني لك ذكريات؟ ربما يمكن ما بنزلش البحر كتير، يعجبني منظر البحر اكتر فيه. انا بغوص فيه بعين، يعني انا يمكن الصيف يعدي عليا يمكن ما انزلش البحر خالص. انما انا في شغلي وانا رايح وانا جاي وانا بتفرج حاجات زي كده، منظر البحر عموما بيختزن عندي في الله شعور، وبحسه بعد كده اما بيخرج في قصيده، الله ايه ده، خرجت ازاي دي، او خرج هذا الكلام ازاي، او حاجه زي كده. فبكتشف ان هو بيسكن داخلي. انما كون بقى ان يعني اني اقول مثلا ان ذكريات مثلا معينه، وان انا مثلا ايه وانا في السباحه، في اثناء السباحه جات لي هذه الخاطره، وانا يعني هو شيء طبعا ممكن هذه الخطيرة، ليست هذه الخطيرة، ولكن هذه المشكلة. يعني تعرضت لصعوبة في العوم، في السباحة، عطف عليك البحر، حاول ان يغدر بك البحر. لا يعني مثلا هذه الاشياء، ولكن لا هو ربما مثلا منظر الغرقى مثلا، الغرقى في البحر، ربما ده يمكن اختزن في عقل الباطن، وخرج عندي في قصيدة سميتها غريق. بس ما قلتش بقى الغرقان ده، لا انا وصفت بيها، كنت اياميها في ظروف نفسيه معينه، اتكلمت بقى عن نفسي وكأن انا هذا الانسان الغريق. يعني طب انا عايز مع دكتور خالد البوهي الشاعر وهو يتحدث عن البحر، ننتقل من البحر بامواجه الى البحر الشعري بتفعيلاته. على شاطئ اللانهائي من بحر همي شغوفا مشيت أشاربني زبد البحر، أعطش أشرب، أعطش أشرب، أسكر، أنشد معزوفة الحزن في كل ركن تساقط من حلم أمسي، وأسألني في اقتضاب الهجير أما زال قلبك يسبح في لجة الموج، يسبح يسبح. كان وما زال وسيظل البحر في وجداني، لأنه البحر يعني كما قلت هو مرآتي، أرى نفسي في البحر. خالد البوهي شاعر.
الوجدان بعيد عن النسيان، ملامحه جوه قلبي ما تروحش من الأذهان. مكاني في الوجدان مع أحمد مدني. وخالد علي رسم ملامح البحر بلمساته الهندسية.